فيكم مع coach نينو بتحدي يوم الأربعاء، تحدي المشي في المكان. هالتحدي مدته 10 دقائق لكن مفعوله جدا كبير، آراء الناس عم تجي بشكل كتير كبير. هي آخر أسبوع بسلسلة تحدي لمدة شهر، فيكم تعيدوه نفسه كل أسبوع. تمارين جدا رائعة، فينا تعمل الحامل، اللي عندها disc، اللي عندها خشونة ركاب، واللي عندها انفصال عضلي، ما في أي قفز أو أي نوع من الضغط على المفاصل. تمارين كتير رح تساعد على رفع نسبة الحرق وزيادة النشاط والسعادة. يلا نبدأ مع بعض فورا، نمشي بالمكان. ممتاز، نفس، برافو. بلشنا نمشي اليوم التحدي تبعنا لمدة 10 دقائق. طبعا فيكم تعيدوا صبايا الفيديو مرتين إذا أنتم حاسين بنشاط، ممكن تريحي شوي ترجعي تعيدوا الفيديو مرة ثانية. في تمرين بيكون بصندوق الوصف كمان، بتمنى تعمليه بعد ما تخلصي من المشي. تمام، برافو عليك، ممتاز، كثير منيح. تمام، هلا رح نخلي الاجرين على الارض، رح حرك بس كعب القدم. تمام، برافو، يمين يسار. نحرك عضلات الاجرين، نحرك عضلة السمانة او هي البطة، بطة القدم الاجر. تمام، برافو، كثير منيح، برافو. كمان ثمانية، نعلي شوي صوت الموسيقى. تمام، ممتاز، برافو، كثير منيح، برافو. مع الشهيق والزفير. تمام، ايدينا على جنب، رح اخذ الكوع على الورك، يمين يسار، نفرد الايد. تمام، برافو عليك، كثير منيح، برافو. كمان كمان رح نعمل 8، يلا 8 7 6 5، اخر 4 3 2 1. نرد بنرجع بنحرك ايدينا بهي الطريقة. إذا حسيتي بأي لحظة إنه إجريك كثير وجعوكي امشي شوي وارجعي كفي التمرين معنا. يلا برافو، عم نحرك يمين يسار، بس الكعب عم نرفعه من الأرض، شادين عضلات البطن. تمام، عم نتنفس كل الوقت. تمام، هلا رح احط الكوع على الورك بس ايديه لقدام بهي الطريقة. تمام، برافو عليك، مع النفس كل الوقت. تمام، برافو. كمان، يلا 8 7 6 5 4 3 2 1. تمام، نرجع نحرك ايدينا. okay، رح ارفع ايدي هلا لفوق بهي الطريقة، كمان على الورك للاعلى. افردي لي الايد، حاولي تفردي الكوع. ممتاز، برافو. مع الزفير كل الوقت نطرح قد ما فينا ثاني اكسيد الكربون. كمان 8 8 7 6 5 4 3 2 1. تمام، برافو. اخر 8 مرات رح نحرك اجرينا وبعدين رح نرجع لتمرين المشي. يلا نعد 8 مع بعض. 8 7 6 5 4 3 2 1. تمام، برافو عليكي، ممتاز، كثير منيح. نرجع نمشي، نفس، زادوا دقات القلب، هذا اللي بدنا اياه. عم نرفع من نسبة الاستقلاب بالجسم. yes، بلشت تحسوا بالحر، هذا دليل انه بلش يزيد عندك حرق الطاقة او استخدام الطاقة وحرق الدهون. تمام، برافو. تمام، برافو. رح نفتح اجرينا ونرجع نسكر، مرة يسار ومرة يمين. عم نفتح اجرينا على جنب، يمين يسار، يمين يسار. تمام، رح نشتغل مع الايدتين، يمين، يعني عملت يسار مرتين. المهم انه عم نحرك الايدين والاجرين بهيك طريقه، عم نشغل السيالات العصبية، عم نشغل عضلات الجسم، اكبر قدر ممكن من المفاصل بنفس الوقت. حتى لو خربطتي في البداية التمرين ما سهل، شوي شوي بصير احسن، ما رح تخربطي فيه ابدا ان شاء الله. المهم انه نحاول ونضل بحركة مستمرة، هذا المهم. okay، برافو عليكي. تمام، ممتاز. يسار يمين، نرجع نضب، يمين يسار، برافو عليك، يسار يمين، يمين يسار، يسار يمين، يمين يسار. تمام، ممتاز. نفتح اجرينا ونمشي مع النفس. شادين. شادين عضلات البطن. تمام. زفير. برافو عليك. هلا رح حرك اجري يمين يسار، نحرك اجرينا والاجرين مفتوحين. كمان رح ارفع الكعب عن الارض يمين يسار. تمام، برافو عليك. باي لحظة بتحسي بتعب ارجعي امشي بالمكان وانت اجريك مفتوحين. يلا نحرك ايدينا. برافو، كثير منيح. تمام، عم نقوي اربطة الكاحل، عم نقوي اربطة الركبة. برافو عليكي. ما ننسى دايما التنفس. تمام، ايدينا على جنب، رح نميلها على الورك. تمام، برافو. مع النفس، ممتاز. يمين يسار. كمان. يلا، ممتاز. كمان آخر. 8 7 6 5 4 3 2 1. رح نضل عم نحرك اجرينا نفس الحركة. بأي لحظة حسيتي انه كثير وجعك مفاصلك ارجعي امشي وارجعي كفي التمرين معي. تمام، نفس، نتنفس كثير منيح. ايدي قدام، رح حرك يمين يسار بهي. يلا، برافو عليكي. حركي لي الايدين، ممتاز، برافو. كمان. يلا، 8 7 6 5 4 3 2 1. تمام، برافو. بنرجع نمشي بالمكان، نفتح اجرينا مع النفس، شهيق وزفير. برافو، كثير منيح. تمام، ممتاز. مع النفس شهيق وزفير، شادين عضلات البطن. برافو عليكي. يلا هلا رح ناخذ خطوة يمين يسار، عم نسحب اجرينا. ممتاز، كثير منيح. هلا بدي ارفع اجري للاعلى ولا عاكس الكوع، لا sorry، الكف مع الركبة. فاتحين الاجرين. يلا مع الزفير، شهيق زفير شهيق، افتحي لي اجريك. برافو، ممتاز، كثير منيح. برافو عليك. رح نلق كعب القدم هلا يمين يسار. برافو، افتحي اجريك. تمام، ممتاز. لا ننسى الزفير والشهيق. برافو. رح هلا مرتين الركبة ومرتين قدم. برافو، ركبة قدم، ممتاز. ركبة قدم وركبة وقدم. yes، كمان. برافو، كثير منيح. ركبة قدم، ممتاز. ركبة وقدم، ركبة. برافو. بنرجع step touch مع النفس. برافو، كل الوقت عم نفرغ ثاني اكسيد الكربون، ناخذ اكسجين. برافو عليكي. تمام، نرجع نمشي اجرينا مفتوحين مع النفس. تمام، فرغ الزفير. هلا رح نثني الاجر للخلف، يمين يسار. برافو، كثير منيح. عم نثني اجرينا للخلف، يمين، عم نحرك فخذ الخلفي. برافو عليكم، كثير منيح. تمام، رح نحرك الاجرين، الايدين sorry مع الاجرين. اليوم عم خربط كثير. الايدين مع الاجرين. برافو، تمام، ممتاز، كثير منيح. برافو. رح افتح ايدي مع الاجر، ما ننسى الزفير والشهيق. تمام، ممتاز، برافو عليكي. رح نرجع نمشي نمشي، رح ننزل شوي صغيرة لتحت. إذا حسيتي بألم بالركبة لا تنزلي. شوي على الفخذين، رح ننزل شوي صغيرة لتحت. برافو، كمان، يلا كمان، ممتاز. 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1. تمام، نرجع نضب اجرينا، نرجع نمشي. اوه يا سلام، صحيح 10 دقائق بس اكيد حسيتوا قد ايه تحركت عضلات الاجرين، قد ايه حركنا عضلات الجسم. برافو عليك. تمام، اصحاب الانفصال العضلي واصحاب والحوامل انتبهوا ما تعملوا تمارين بطن اللي بدي احطها تحت الفيديو. okay، اصحاب الانفصال العضلي يعملوا تمارين خاصة بالانفصال العضلي مع الزفير. صبايا انتبهوا، في صفحة كاتبة اسمي وعم تسرق الفيديوهات كاملة وعم تقول انه هي انا. رابط صفحة الفيسبوك على الفيسبوك، لأنه الصفحة، رابط صفحة الفيسبوك موجود على قناتي اليوتيوب، موجود على قناة الانستغرام مع مجموعة الروابط تبع صفحاتي. تمام، ساعدوني لحتى نحارب هدول الناس. عملوا لنا follow، تعالوا عندي اعملوا لي follow على صفحة الفيسبوك. تمام، برافو عليكم. عم ننزل دقات القلب، نرجع ناخذ شهيق زفير، شهيق زفير. برافو برافو عليكي. رح نسحب ايدينا لفوق للاسفل، شهيق زفير. تمام، رح نسحب نحبس هوا شوي، نعطي زفير كمان، زفير، نسحب ايدينا للخلف، شايف قد ما فينا نوسع صدرنا، زفير. برافو، كمان، برافو، يعطيكم العافية. إذا أول مرة بتتابعوني ما تنسوا تكتبوا لي زر الجرس وتعملوا لي subscribe لحتى يوصلكم كل جديد. كان معكم coach نينو، بحبكم كثير. Bye bye.